الحجاج ابن يوسف الثقفي كان حاكم من حكام العراق زمان، وكان تحت خلافة الملك عبد الملك بن مروان. الحجاج كانت مشكلته مشكلة كبيرة، ان هو كان كتير كتير بيحب القتل، وفي عهده انتشر الظلم والفساد، وكانت فترة حكمه فترة عصيبة عصيبة جدا على المؤمنين. في الفترة دي كان موجود سيدنا أنس بن مالك رضي الله عنه، وكان دايما سيدنا أنس بيشوف التصرفات اللي بيعملها الحجاج بن يوسف، وكان دايما يقعد يدعي عليه يدعي عليه يدعي عليه. فالمهم وصل الكلام ده لمين؟ وصل الكلام ده للحجاج بن يوسف، فطلب وقال هاتولي أنس بن مالك هنا عندي. وكان وقتها سيدنا أنس رضي الله عنه كان كبر في السن، وبقت عينيه شوية ضعيفة، ما بقاش يشوف وكل الكلام ده. المهم سيدنا أنس رضي الله عنه عمل ايه؟ بعت جواب للخليفة عبد الملك بن مروان، وقال له ايه؟ قال له الحجاج بن يوسف الثقفي مشكلته مشكلة بيقتل الناس وبيسفك الدماء، وحاطط كل المواضيع دي تحت راية الدين، والدين طبعا بريء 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 من كل الأفعال اللي بيفعلها الناس دي. فبعت الخليفة عبد الملك بن مروان جواب للحجاج بن يوسف، قال له مالكش دعوة بأنس بن مالك، مالكش دعوة بصحابي الرسول عليه الصلاة والسلام. المهم اما طلب الحجاج انس يجيله، قال له هتبطل كلام عن الكلام اللي انت بتقعد تقوله وتنشره بين الناس ده، ولا انت بقى تستحق اللي انا هعمله فيك؟ فبص له سيدنا انس وضحك. فلما ضحك قال له انت بتضحك عليه؟ قال له انت عارف انا الرسول عليه الصلاة والسلام علمني دعاء، ان الدعاء ده بيحفظ الانسان من اي جبار عنيد زيك، او اي شخص ليه سطوة كبيرة زيك، او اي شخص يتمنى الاذى للناس زيك. فمهما عملت او مهما تخيلت مش هيسيبني من اذاك الا اللي بيأذن بيه ربنا سبحانه وتعالى. قال له طب صحيح هو الرسول علمك الدعاء ده؟ طب قول لي هو ايه الدعاء ده، قول لي وعلمه لي. قال له ابدا ولا هعلمه لك، الدعاء ده ما يتحطش في ايد جبار وعنيد، الدعاء ده بس للمؤمنين الصالحين اللي بيخافوا من ربنا سبحانه وتعالى. المهم ففي يوم من الايام كان سيدنا انس قرب على انه هو ينتقل الى الله، يعني يتوفى. فكان سيدنا انس عنده خادم بيخدمه في البيت عنده، فقال له انت خدمتني عمر كبير وخدمتني وقت طويل ولا كليت مني ولا زهقت، وانا هديك هديه اداها لي الرسول عليه الصلاه والسلام قبل ما يموت، وهديها لك، واستخدم الدعاء ده دايما دايما، وربنا سبحانه وتعالى عمره ما هيخلي جبار ليه سلطان عليك، او عمره ما هيخلي حد يتعدى حدوده معاك، او انه يظلمك في هذه الحياه، بس لازم تكون مؤمن وانت بتدعي الدعاء ده. وبالفعل سيدنا انس قال له الدعاء، والدعاء هو كالتالي: اول لازم نشكر ربنا ونثني عليه بكل الفضل اللي هو قدمه لينا، فنقول ايه؟ الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر، بسم الله على نفسي وبيتي، بسم الله على اهلي ومالي وولدي، بسم الله على كل خير أعطاني إياه ربي، بسم الله خير الأسماء، بسم الله رب الأرض ورب السماء، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيئا في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم، بسم الله افتتحت وعلى الله توكلت، الله ربي لا أشرك به شيئا، الله ربي لا أشرك به شيئا، اللهم أسألك خيرك من خيرك، اللهم أسألك خيرك من خيرك، اللهم أسألك خيرك من خيرك الذي لا يعطيه إلا أنت، عز جارك وجل ثناؤك ولا إله غيرك، اللهم اجعلني من عبادك وفي جوارك واحفظني من شر كل ذي شر، اللهم اجعلني من عبادك وفي جوارك واحفظني من شر كل ذي شر، ومن شر الشيطان الرجيم وشركه، اللهم إني أستجير بك من كل شيء خلق واحترس بك منهن، اللهم إني أستجير بك من كل شيء خلق واحترس بك منهن، اللهم إني أقدم من بين يديك سورة الإخلاص من أمامي ومن خلفي ومن يميني ومن يساري ومن فوقي ومن تحتي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من أي مكان حولي، اللهم إني أسألك الحماية، اللهم إني أسألك الحماية، إنك ولي المؤمنين يا رب العالمين، اللهم أتني في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقني عذاب النار يا رب العالمين. فكان سيدنا أنس أما بيقول الدعاء ده كان دايما الدعاء ده بيحفظه من كل شر ومن كل سوء. ونتعلم من الدعاء ده ان احنا لما نكون داخلين على مديرنا في الشغل، او انسان يكون شوية جبار او متجبر في الارض، او يكون انسان ظالم او مش كويس، لازم نقول الدعاء ده،
ولما نقرا سوره الاخلاص نقراها احنا بنفسنا قدامنا ويمنا وشمالنا وورانا وفوقنا وتحتنا، علشان نعمل حمايه لنفسنا ان الشرور بتاعتهم ما تنتقلش لينا، وبالتالي نتضايق وممكن نعمل تصرفات ما تكونش كويسه تاذي. وربنا سبحانه وتعالى ما بيحبناش ان احنا ناذي. ربنا سبحانه وتعالى هو المحبه المطلقه، هو الرحمه، هو الكرم، هو بيحب عباده كتير، وبيحب عباده منهم المؤمنين بيه الموحدين بيه. فلا اله الا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. شكرا لكم. انا دينا اللوسي، باي باي.